قبل ما تدفع طلب المنحة خصك ضروري تعرف هذه المعلومة. كيفاش ندفع طلب الاستفادة من المنحة؟ العملية تتم عبر جوج ديال المراحل. المرحلة الاولى خاصني نتسجل انا والاسرة ديالي في السجل الوطني للسكان وكذلك السجل الاجتماعي الموحد. كيفاش كتتم هذه العملية؟ كنسجل في les sites هما الاولين، كناخذ واحد الرقم وكندير اتمام العملية في المقاطعة. ثاني حاجة كندير ايداع طلب جديد عبر منصة منحتي اللي طبعا كتكون مرتبطة بالسجل الوطني للسكان والسجل الاجتماعي الموحد عبر ذاك الرقم ديال ايداع الطلب اللي درتي. وفي الاخير شحال القيمة ديال المنحة؟ بالنسبة للشطر الاول والشطر الثاني، الناس اللي ساكنين في وسط المدينة 950 درهم، والناس اللي خارج المدينة 1900 درهم. اما بالنسبة للشطر الثالث، الناس اللي داخل المدينة 1266 درهم، الناس اللي خارج المدينة 2533 درهم. ما تنساش t'enregistrer la vidéo، غادي تحتاجو partager مع صحابك. السلام عليكم.